لأن هلأ حاسة إنه في عندك قصة حب جديدة. رح تاخذ أحلى شاب بكل المدينة ورح تموتي من قهرك. هاي البنت المناسبة لابني. لك هذا ميكانيكي، أنا بعرفه. ليش كذبت على بنتي أرشو؟ بس أحياناً كل شي بيتغير بدون ما نكون منعرف شو جاينا.